كنا on the air، ça va commencer. قول لي يا خليل، قول لي يا عبير، اللي جي هات جاي. Le téléphone bip، هاو جاك لغني. C'est IFM bébé، salaire يولي doublé. خلى علينا الخلاص، tranquille ou quoi؟ Énergie le top، émission مخدومة pour toi. نضال هاو جاي، positivé وصباحكم sûr بدا dynamisé. فايقين كل matinée، انا معاك sur le trajet. ضحك وجو actualité، برشا ربح وبرشا غنى. معانا تفيقو 100%، هيا فيقو زيد في ال son. معانا تفيقو، معانا تفيقو. فايقين كل matinée، انا معاك sur le trajet. ضحك وجو actualité، برشا ربح وبرشا غنى. معانا تفيقو 100%، هيا فيقو زيد في ال son. معانا تفيقو، معانا تفيقو. معانا تفيقوا كل يوم من 7 ل 9:30 على راديو IFM، احلى راديو. فايقين فايقين، كلنا فايقين، وان شاء الله انتم زاد تكونوا فايقين وشيخين ومتفرهدين وصباحكم بدا بنين وجوكم احلى جو، برشا فيتامين. وعلى الظالين امين. 8 و11 دقيقة، نهار اثنين 27 سبتمبر. توا كما كل يوم عندنا وقيت فيه good vibes، فيه énergie باهيه. الحمد لله. في حاجات يفرحوا، حاجات يخليوك تبدا نهارك بالكدا مع فاطمة البهجة والسرور. انا اكثر حاجة تفرحني فاطمه. عايش عايش خويا. بهجة وسرور وفاطمة. يا سيدي، مرحبا بكم مرة أخرى، إن شاء الله مرحبا. نهاركم زين ودقلة وحليب. أنا ماني قعدت week-end رايدة في الدار، لميت برشا أخبار، ما فما كان البهجة والسرور، ما فما كان كشطرير نتاع الكيس المعبي. نبداو بالخبر الأولاني اللي احنا وجهنا كان مش زين عليه بركة، اللي هو رياض عبد الهادي اللي تعدى معنا نهار الجمعة، اللي وقتها كنا نقولوا اللي هو نهارتها عنده ال casting، نهارتها عنده آخر étape قبل ما يعرف اللي هو باش يتعدى ويولي من ثمانية الأخرانيين. Eh ben تعدى ولا من ثمانية الاخرانيين اللي باش يتعداو لل finale. رياض. اللي هو مهندس. رياض الباش مهندس رياض. Donc هنا وجهنا باهي عليه. اي عبد عنده مسابقه، عنده مشاركه، يحب شوية وجه باهي وعرقوب اخضر، موجات. يتصل بينا ونساندوه، ما عندنا ما نعملوا، بقدره ربي نقفوا معاه نساندوه وما عندنا حتى مزايا. ويربح. نتعداو للخبير الثاني. الخبير الثاني يجينا من باريس، وين مكرم عكروت ربح جائزة الخباز التونسي، donc عنده أحسن باجيت في فرنسا. في فرنسا، وباش يولي هو المزود الرسمي لقصر ليليزي. الخبر هذا انا مسني شخصيا، قل قايل علاش مسني انا شخصيا؟ نجريو على الخبزة كلها. لا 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 يا جهاد، لا، على خاطرني انا نقيم روحي من اكثر العباد اللي consommiو خبز في الحياة. انا راني ناكل خبز مع الياغورت، ناكل خبز مع الكسكسي، ناكل خبز مع المقرونه، ناكل خبز بالخبز. خبز بالتي، كسكروت. هاكا انا كي نقف عند الكوشة باش نشري خبز، اذا كان لقيت الخبز سخون وانا مستحقاتي زوز باجيت هكا ونشري ثلاثة، خاطر نعرف واحدة في ثنيه، من غير ما تسالوني وين قاعد يمشي، ربي باقي عليا الستر، ما نحبكمش تسالوني وين قاعد يمشي. لا ظهر لهنا نسال دكتور. Donc انا فرحت له من سمسومه قلبي مكرم عكروت، هيا فرحت له من سمسومه قلبي. ماذا بيا نهار اللي طول علينا تونسي يجيب لي باجيت نحب نذوقها، على خاطر راهو رايي مهم جدا. بعد ال carrière اللي عديتها ناكل في الخبز والباجيت، نجم نقول لكم اني نفرق الخبز الباهي مش من الخبز الباهي، المالح، المسوس، زيت، فرينه، هذوكم الكلهم راهو je maîtrise على الاخر. انا غدوه نجيب لك فاطمه، نوعدك. يعيشك يفضلك، عايش خويا، merci beaucoup. الخبر الثالث يجينا من عند رانيا توكابري، الباش مهندسه رانيا توكابري اللي هي تم اختيارها بنت عم وائل. هذه التوكه الحقيقية. التوكه الحقيقية. هذه يا سيدي يا بن سيدي اختاروها كأول رائدة فضاء تونسية، وأنا فخورة وفرحانة بها من سمسومة قلبي. زاد علاش؟ على خاطرها تشارك في برنامج جديد نادر من نوعه. بعد ما كملوا قدوا العالم الكل وهيئوا الفضاءات وعملوا كل شيء، تو باش يطلعوا يعملوا مدينة مجهزة بجميع ما، أما في القمر. واو. في القمر؟ في القمر. شفت؟ في القمر. قداش يقول لك واحد شاري اسمع، يقول لك واحد شاري تراب في القمره. Donc رانيا التوكابري باش تشارك في التحضيرات لبناء قرية على القمر تكون مهيئة بجميع الوسائل الملائمة للعيش فوق القمر، وتكون هكايا اول رائدة فضاء تونسية يتم اختيارها باش تشارك في مشروع من القبيل هذايا. اخر خبر نكمل بيه. خنصفقوا. شوية غير اول رائدة في افريقيا، في العالم العربي. انا سمعت ال interview نتاعها اللي هي قالت اللي هي معناها تعرضت لبرشا مظالم en tant que تونسية و en tant que امراة و en tant que عربية، باش يتم كي يطلعوا للقمره ما ينجموهاش. بالضبط. انا باش نعطيك اول مشروع كي من هكايا. نحب نحكي لك حكاية par rapport اللي فات اللي باش يبنيو حاجة في القمر. فما des études قالوا اللي السوم نتاع ياجوره قداش تتكلف ياجوره باش يهزوها لمارس، كان يحبوا يبنيو في مارس الياجوره باش افريل ارخص راهو يطيح لا يطيح ولا sérieusement ياجوره قيموا انه باش تهز ياجوره ل planète Mars باش تبني اكثر من 2 millions d'euros، معناتها بتونس 6 مليارات. المريخ. donc فما des chercheurs قالوا كيفاش تبني sur Mars، لقاو une astuce باش تعمل ciment جاية من الغبرة، ركز معايا مليح، من الغبرة اللي خلطوها باش تولي ciment ببروتين موجودة في الدم و composant موجود في الدموع. بني musclé مارس باش تتبني بالدم والدموع. اي معناها رواد الفضاء كي يطلعوا غادي يهزوا معاهم دموع ولا يحلوا غريده sur place باش ما فهمتش ليه. انا باش نفاجئكم باش نعطيك اول رائدة فضاء طلعت القمره في العالم. الامريكية فالنتينا تريشكوف. يا يا شكرا. انا خممت في فازة يا دلي فازة الدموع، قلت معناها نضالي اللي bien placé في فبركه الدموع في المسلسلات نتاعو، اللي هو المسلسلات نتاعو يتصوروا في مارس، يتعداو على الكاميرا ويبكيو العباد، يتكونوا في مارس. معناتها ان شاء الله غدوه نجموا نشوفوا شركة نضال للاسمنت، معناتها ولا نضال قعد كان ciment هو لاباس. اسمع direction d'acteur في مارس. والله نحب نعرج مرة اخرى. تفضل. برافو رانيا، يعطيها الف صحة. هي تشارك في برنامج رائدات فضاء، هي اللي باش يفتحوا ثنيه للنساء وللفضاء، لاكتساح الفضاء بعد ما اكتسحوا على الكوكب البلدان. هو هما عملوا توا tant خاطر كي باش تبني des villages يلزم الناس تاكل، باش تاكل خبز باش تعيط خبز، عيط مكر مع كروت، مكر مع كروت. نكملوا توا اللي توا كملنا الاخبار الاخراني اللي هو باش نعرج بيه على الخبر الاولاني. نعدي كيكا نهار نعرج نمشي منا نجي من غادي. واحلى تعريج بعد ما حكينا صباح على التلقيح، وحكينا على انه وقت اللي واحد يلقح يقدم خطوة لقدام باش يرجع لحياته العادية وباش يرجع للبهجه والسرور والفرحه، ونرجعوا نطلوا على ماماواتنا وعزيزاتنا اللي توحشناهم برشا، ونبوسوا ونعنقوا ونحبوا بعضنا. في خبر ياسر باهي جانا نهار الجمعة بعد ما سمعنا لل couvre-feu تنحى، سمعنا زاده عوده الحياة المسرحية اللي هي كانت quasi منعدمة. برافو، طلعنا للقمره نسميو تو طلعنا للقمره قمرتنا احنا قميره هكا صغيرة لمدة اشهر. ونحب نزيدك انا خباير باهي فهمتوا، نزيدكم لكم انتم اللي تسمعوا فينا خبر مزيان. نحب نحكي لكم على فوز اللي هي l'application الاولى من نوعها في تونس اللي تمكنك باش تحجز بلاصتك من تليفونك وتوصلك لوجهتك وين ماشي انت ال destination تاعك، ومن غير ما تقعد تخمم برشا كيفاش باش توصل. فوز نظيف ومرتاح في الوقت وزيد بسوم معقول. juste ما تنساش télécharger l'application فوز. قولي فاتي. نحب نقول لك حاجة، الكلام هذا اللي تقول فيه محلاه، اما انا راني ما نصدق الا راني ما نشوف بعينيا ولا نجرب. اتهنى، نعرف اللي انت ما تصدق الا ما ترى بعينيك، وتوانسه كيك ما يصدقوا كان ما يجربوا. على ذاك غدوه ان شاء الله باش نكونوا موجودين في وسط microbus فوز en direct. ما تخافش مش احنا الكل باش نمشيو، احنا شكون باش يكون في ال direct في وسط microbus فوز. توا خلينا نخليكم مع ألفا ولا فو trafic. 8:23 دقيقة مازلتوا معنا في فايقين. وقتو كبري سامي منتصر جهاد الشيرني داري التونسي فاطمة بوعون ومراد الزغيدي. كما كنت نحكي لكم قبيلة قلت لكم اللي أنا باش نكلمكم وباش نربحكم، donc خلينا نفسر لكم ال principe. انتم برشا على الانستغرام تاعنا بعثتوا لنا message قلتوا كلموني باش نختاروا منكم واحد باش نكلموه. عندنا اليوم une lampe décorative من احسن ما فما، جايتنا من عند فانسون ديكو، من اقوى les magasins de décoration اللي موجودين في تونس. ال lampe هذيا طولها اكثر من متر ونص، فيها دوره رخام تبارك الله، حومه كاملة du vrai marbre. تنجم عندك الضوء هابط على ال marbre هذاك تنجم تحط عليها حاجة décorative très design مزيانه برشا، وباش نربحوها لك. انت مثلا تحب تجهز دارك ولا معناتها ال lampe هذيا تجيك parfaite quel que soit، تزيد تشتغل مزيانه برشا. اتو تشوفوها باش تتعدى l'image كي باش نكلموا شكون اللي باش يعطيني سومها قد باش يربحها. انا ما نجم نعاونو كان اكثر والا اقل. دوب ما يبدا يقترح في الاسوام باش يتحط chrono فيه 30 ثانية، كان يجيب السوم قد يربح. خلينا ناخذ التليفون الاول. مزيانه donc lampe قاعدين نشوفوا فيها تو اللي تبعوا فينا على IFM TV. قهوة هذيك، قهوة كتاب صحيح. وفاطمة قدامي نحكيو هكا. عايش خويا يفضلك. يا دالي يا دالي. توا في 30 ثانية اللي باش نكلموه يلقى سومها ولا اقعدوا معانا من بعد زاد باش نمشيو نحكيو في ال débat كيف ما قلنا لكم، مع او ضد انه يتم التسريع في تعيين حكومة في اقرب وقت. السؤال مازال موجود على الانستغرام تاعنا، تنجموا تمشيو تصوتوا نقراو من بعد les votes نتاعكم. débat ذا باش يكون ما بين مراد ووائل. وهل انه نجح مراد؟ الو oui، عسلامة. عسلامة، صباح الخير اختي. صباح النور. شو اسمك اختي؟ اسمي مهاب العمر من تونس. نتشرفوا مهاب. صباح الخير مهاب. سعدين تو معنا en live على IFM احلى راديو. bonjour. شنو احوالك؟ كيفاش بدا صباحك؟ احكي لنا. الحمد لله الحمد لله. كيفاش بدا الصباح؟ احكي لنا. بدا معكم انتوما bien sûr. مبروك مبروك، مش ربحتوا المهام. نحب نقول لك مبروك عليك اللوب تو، اما يلزمنا نلقاو السوم نتاعها مع بعض. تعطيوني énergie الصباح هكا. عجبتك l'émission؟ اي طيارة. يفضلك، يعيشك يعيشك مدام. شوف ما نعرفش كنت تتفرج انت زاد تو en même temps معنا في التليفون، ممكن قاعدة تشوف فيها ال lampe، ال lampe هذيا مزيانه طولها اطول من مترو، décorative، جيتنا من عند Vincent Déco. باش نبداو انت تقول لي سوم وانا ما نجم نقول لك كان اكثر ولا اقل، كان نجيب السوم قد في 30 ثانية ال lampe هذيا مبروك عليك. واضح؟ باهي نبدا ب 500. استنى 3 2 1 top chrono، يلا. نبدا ب 500. نقول اكثر اكثر اكثر. 600. اكثر. 610. اكثر اكثر برشا ولا شوي؟ اكثر، ما نجم نقول لك كان اكثر ولا اقل. اعمل شو اكثر. لا نضال انا نقول شو معاه اكثر. لا ازيدي تاني. 635. 635 هذا هو السوم الصحيح. مبروك عليك déco، وان شاء الله كل يوم باش نكلموكم ونربحوكم. مبروك عليك. ذكرني في اسمك. مهاب بن عمر. مهاب، الف مبروك مهاب من تونس، ونخليك ديما تقعد تسمع فينا ماهي، ان شاء الله ديما عاجبينك، وان شاء الله ديما فايقين مع بعضنا. bye bye، وان شاء الله مبروك مزيانه برشا. مبروك على ماهي، بدا لها نهار بالكدا، بدا لها نهار بالربح، فما عباد يبدا لهم نهار بالربح، فما عباد يبدا لها نهار ضاوي انبوبة خويا، فما عباد يبدا لهم نهار ضاوي. هذا كل واحد برجه شنو يقول له، واحنا عندنا spécialiste لهنا اللي هو جهاد باش يحكي لنا على الابراج اليوم في l'horoscope. جهاد عيفه. L'horoscope. Bonjour 12 مليون، bonjour 12 برج. L'horoscope مكملة في المنفعة صافي يا جماعة. OK. مكملة في المنفعة صافي، وخاصة كما جاء في اسم الفقرة horo scope يعني السبق اليوم. انا في دراستي المعمقه في الابراج، وكي بحثت شوية نضال، اكتشفت انه الابراج ولا بالحق الابراج عندهم علاقة خاصة بالكوجين. مش يختلف ردة الفعل مع الأطباق من برج إلى آخر. هذا اللي باش نكتشفوه اليوم. نبدأ مع الحمل. أنت من عشاق الأكلة السريعة يا حمل، ما تاخذش ما يخسرش وقت جملة. يعني ريت كي تبدأ تاكل بحذا حمل تسمع جمل من النوع هذا، بسم الله الحمد لله. تك تك. يعني كانك تحب المرق هكا وتمخميخ وكذا، ما الثور ما تاكلش مع الحمل على خاطر ماكش باش تعمل الجو اللي هو عامله. الثور أنت في أمس الحاجة لفصل أحاسيسك عن الطعام. الثوري نجم يعيش قصة حب مع صحن لوبيا ولا بالحق. وفي حاجة أخرى، ثور كي ياكل الأربع حواس الآخرين off، اكاهو يذوق اكاهو. الجوزاء نحب نصارحك قدام 11 برج ونعلمك اللي في الدنيا هذه فما حاجة اسمها ماكله يا جوزاء. Simple ami بالقدر على الاخر، معناها الجوزاء ياكل في الثلاث الاولاني من كل شهر و le 26. انت جوزاء معناها؟ لا انا ثور 26. اما كي يجوع الجوزاء كي تراه ياكل على طريقه اجدادنا القدامى ال homo sapiens باللقمه. السرطان شاف حقيقي، سرطان شاف حقيقي، والابراج الكل محظوظة كي باش تاكل من يد سرطان. والله نعرف. ومخماخ ويحب الغالي. سرطان رد بالك من الوزن الزايد. دالي تونسي انت تترينا مش اي سرطان. صحيح. صحيح السرطان يحب ياكل هجدي، اما عدل يا سرطان وتهنى يا سرطان. راهو par exemple الدجاجة اللي في الفريجيدير راهي ماتت، ما تهربش معناها، تنجم تاكل على مرتين، فهمت؟ الاسد هو اللي ينطبق عليه مبدا ياكل بعينيه الاسد. ويحب الطاولة المزينه واللمه والبروجرامات. الماكلة تمثل متنفس الاسد. العذراء هو البرج ال healthy عن جدار. العذراء يحب ال bio، ال organique، الطبيعي. شكون يعرف؟ اي شكون يعرف هيلثي تالا؟ هيلثي تالا صحيح. هيلثي تالا يا وكالة. العذراء يعرف ويعرف حليب الغولة واي حاجة تمشي معاه يمشي لها وين هي déplacer على الماكلة العذراء. الميزان لازمك تبطل يا ميزان، روالك ادمان يا ميزان. نحكي على حلوة، نحكي على حلو خاطر علاقة مرضية الحلو والميزان. العقرب يا ما ياكل الجملة يا ياكل كل شيء. العقرب زاد انت نحب نصارحك قدام 11 برج ونعلمك اللي في الدنيا ذي فما حاجة اسمها ماء. OK اشرب الماء، ما يشربش العقرب. القوس، معده القوس هي اكثر معده مصدومة في الابراج الكل. علاش؟ على خاطر بليسه ملوخية وقفرات يا قوس، لوبيا ومعجون سفرجل يا قوس، هريسه وبنان يا قوس. الجدي برشا ملح يا جدي، يزم الملح يا جدي، انت عكس العباد يا جدي. الجدي يحط ملح ويزيدوا شوية ماكله شوية ما يكثرش. الدلو عمري ما فهمته، مناصر للبيئة والنباتيين و végétarien ودرا شنو ودرا شنو، معناها باهي مع البيئة الدلو، اما ماهوش باهي مع روحه. ماكلة الليل يا دلو، ماكلة الليل يا دلو. الحوت ما عنديش ليه حتى معلومة، عندي ليه سؤال، شنية احساسك وانت تاكل في برجك يا حوت؟ ياكل في روحه. كنتوا تسمعوا في الابراج شنو تقول لكم، خليكم تو تسمعوا الاخبار l'info express IFM. 30 دقيقة فايقين، ان شاء الله نهاركم بدا بالكدا، ان شاء الله الجمعة بتاعكم بدات بالكدا. معنا وائل توكابري، صباح الفل والياسمين، ان شاء الله نهاركم كله انتاج. سامي منتصر، سامي باش نغني الاغنية تكلم يا سامي، تكلم ما نتكلم بعد ما تخافش. سامي باش يعطينا بعد فما في ال trending وفي ال high-tech. جهاد الشيرني bonjour مرة أخرى، 12 مليون تونسي داري تونسي، رغم اللي تكرهني ما ميسيرش bonjour، رغم اللي بديت تكرهك داري تونسي. فاطمة بوعون، فاطمة صباح الورد والفل والياسمين، أحلى صباح فاطمة. مراد الزغيدي، صباح الخير نضال، وصباح الخير اللي يسمعوا فينا الكل، وصباح الخير اللي يسمعوا فينا الكل. كما قلنا إن شاء الله نهاركم بدا بالكدا وإن شاء الله جماعتكم بدات بالكدا. احنا توا باش نمشيو للمعرفة طيبة ونشوفوا شكون المثقف نتاع اسبوع. انا باش نفاجئك اليوم. المعرفة طيبة. به اليوم في المعرفة الطيبة باش نعملوا deux équipes، l'équipe اللي على اليمين و l'équipe اللي على اليسار، l'équipe اللي على اليمين اللي فيها وائل توكابري، سامي منتصر وجهاد الشيرني، نيمار، مبابي. احنا فريق الصقور هما الفراشات. واضح. وين الديمقراطية؟ علاش وحدك تقرر اسم الفريق؟ باهي تحب نتناقشوا مع بعضنا ونقرر. الفريق اليسار اللي هو مراد الزغيدي، فاطمة بوعون ودالي تونسي. محلاك عايش خوها. السؤال الاول، الميرينجي والبلوغرانا. السؤال الاول على الحيوانات. هاي دالي التونسي. لا لا بارك الله فيك، هذه منافسه ماهيش شريفه. بارك الله فيك خويا، يرحم والديك. حاشاك صاحبي، شكرا شكرا. لا هو يقصد دالي التونسي يجاوب اول واحد سبقه معناها. صديق الحيوانات. هذا ارباك للمنافس في الحقيقة، ما تنجموش تزعزعونا. وهذه اخر مرة سامي منتصر معنا. السؤال الاول على الحيوانات، انا هو الحيوان اي اللي يعيش 5 جمعات، وفي 5 جمعات النحلة يخدم 8 خدمات. النحلة. جاوبنا فريق النحلة قبل ما تكمل السؤال. شو يا اما تعملوا لنا buzzer يا اما تعطيونا مهله للتفكير. النحلة وفاش تسال فينا في quiz. الفريق اللي على اليمين وائل توكابري جاوبوا الاولانيين والنحله جاوب صحيح. برافو. شو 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 نحب توا انا وقت مستقطع من فضلكم. تفضل. كي كان هو يعمل في الاسئلة كان يحايل معاك، وليت انت تعمل في الاسئلة تحايل معاه، مش باش نكملوا عام سنة هكا. اكيد باش يجاوب هو الاول من بكري، الاسئلة محضرهم هو. لا ولا لا، انت قلت لنا راهو اللي يجاوب الاول هو صحيح. حتى من السؤال هذا même pas في الورقة باش نقول لك، هذا السؤال هذا من راسي. اما OK باش نفسروا النحلة فما موضوع. النحلة هي اهم حيوان في ال écosystème، نذكروها اهم حيوان في ال écosystème هو النحلة. النحلة تعيش 5 جمعات، وفي ال5 جمعات هذوكم تخدم 8 خدمات. تبارك الله النحلة قيس سعيد. لا انا يتربي بها نحله ساعة ساعة. السؤال اللي بعده، شنو هي اغرب خدمة يخدموها الملكة بريطانيا، la reine اليزابيث، الملكة اليزابيث؟ الخدمة اللي يخدموها لها. اي وضح السؤال. تبع الخدمة ذي تبع اللبسه، فما حاجة يعملوها لها تبع اللبسه باش هي ما تتعبش، باش يجيبوا لها confort اكثر. ديما يسمونها الروبه نتاعها هذه، يلبسوها حوايجها. l'équipe اللي على اليمين ولا l'équipe اللي على اليسار يعطيني الجواب الاول؟ نتناقشوا مع équipe تنا. OK. شكون عنده اقتراح من اليمين؟ الروبه يختاروا الالوان نتاع الروبه نتاعها. لا لا ما تقوليش الروبه نتاعها. شو فيك اقتراح؟ ناخذ اقتراح من اليسار. بعد مشاوره مع équipe تي العزيزة خممنا اللي هي ديما تلبس شابوات وتستحق شكون يشد لها شابو ولا يلبسها شابو، حاجة عندها علاقة بالشابو. لا حاجة ما عندهاش علاقة مع الشابو. خلينا نزيد نوضحوا اكثر حاجة عندها علاقة مع شنو تلبس في ساقيها. الصباط نتاعها صباطها climatisé. L'équipe اللي على اللي يشد ال corne ثم واحد وائل عندكم حاجة هكا شيء صباط، عندكم اقتراح؟ لا من غير ما تشاوروا. لا احنا نقولوا واحد يجيب لها صباط، شيت لها صباط. لا يلبسها صباط. لا يصمم لها صباط. لا والجواب donc حد ما عنده la réponse. واحد ملاخي يا صباط يربط لها الصباط. عندها شكون؟ La reine اليزابيث الملكة. عندها شكون؟ نعرفوا عندها شكون. ما عادش توفى. شكون يشد لها صباط اخر؟ عندها شكون اللي هي امراة اللي هي تلبس نفس ال pointure نتاعها في ساقيها كي يبدا مش تجرب لها الصباط، مش تجرب تلبسه اول مرة باش ما يوجعلهاش، باش ما يوجعلهاش ساقيها، باش ما يضربهاش الصباط. تعدي الجمعة الاولى تلبس فيه هي. اسمعني هذه قاسية، راهي جملة قاسية برشا. شوف الراعي والراعيه كيفاش يعمل. هذه مفارقه الجيل حكى عليها كارل ماركس في كتاب. Avoir une chaussure à son pied، avoir une chaussure à son pied. كانوا les rois et les reines كانوا يجيبوا شكون بالرسمي صحيح على المعلومة هذه اللي يلبسوا صبابط قبل ما يلبسوا الملك. ما علاش كي سالتك ما جاوبتش؟ لا خاطر ما كانتش عندي معلومة وقتها. برافو Oui نذكروا بالطبيعة. ذكرني برشا تحية النحلة. اما فما الخدمة المعروفة هي اللي عند الملوك بصفة عامة اللي يذوق لهم الماكلة. فما زاد وهذيك ممكن زاد انا قلنا في اللبسه. السؤال اللي بعده ترى، السؤال اللي بعده اكثر اسئلة يتسالوا لل moteur de recherche جوجل. على جوجل شنو اكثر حاجات هما؟ انا عندي الاربع اكثر اسئلة. لا يا اخي محمد اسمح لي. عمر باي الزردي. كم تبلغ عمر باي الزردي؟ اعذر لي انا عندي اكثر اربع اسئلة يتسالوا لجوجل. جوجل وين فات؟ L'équipe اللي بتعطيني منهم سؤال باش تربح. نمشي l'équipe اليمين. اقتراح ممكن خموا l'équipe اليسار. اقتراح. لا نتصور من اكثر الاسئلة اللي تسالوا لجوجل ما فما علاقة بال horoscope. بال horoscope لا. الطقس نضال ليه؟ الطقس Météo. Oui l'équipe اليسار. كيف اتعرف على زوج في بصراحة؟ الحافلة. لا كيفاش ما هوش من اكثر اربع اسئلة يتسالوا. اما موجود السؤال هذا موجود، اما ماهوش من اكثر اربع. جوجل وين حطيت مفاتحي؟ لا Magasin تقعد سويعه زايدة على العادي، على الوقت العادي. لا قد عمر ذياب؟ لا شفنا غير على اليمين. كيفاش نولي مليونير؟ كيفاش نولي مليونير؟ كيفاش نولي حاجة فما كيفاش نولي غني؟ تمارين ازالة الارداف. Sous forme de سؤال كيفاش تولي غني؟ اي اما مش كيفاش نربح برشا فلوس؟ كيفاش تولي ذكي؟ شنو نعمل باش نولي غني؟ Presque كيفاش عملوا الغنية باش تولي غني؟ لا السؤال على العبد يسال على روحه. شبينا فقراء؟ شبيني انا مش غني؟ لا est-ce que نجم نولي غني؟ Est-ce que باش نولي غني؟ هذا ثاني اكثر سؤال يسال في جوجل. يسال في جوجل محترم. يسال في جوجل باش نولي غني ولا. والسؤال الاول العباد تسال تنجمش تسافر عبر الزمن. اي time machine. تنجم علامة الساعة. هما نحكيو في العالم الكل. والسؤال اللي بعده وقتاش باش نموت؟ هو نفس الشخص يتسال هذا الكل، معناها يظهر لي نفس العبد اللي قاعد يسال في الاسئلة. ما عندوش صحاب. والسؤال الرابع شكون يجي قبل الدجاجة والا العظمة؟ سهل. والجواب bien sûr الدجاجة ولا العظمة؟ واحدة. الدجاجة Bien sûr طبعا. العظمة bien sûr. خاطر ربي سبحانه مع سيدنا مش تجيبني يا نضال. الدجاجة جات قبل خاطر ربي سبحانه مع سيدنا سليمان ارسل من كل نوع من الحيوانات couple. Bien sûr دجاجه وسردوك، زرافة وانثى وذكر الزرافه، وحيد القرن والانثى نتاعو، وذوكم هما اللي انجوا معناتها جابوا. Du coup انا تو باش نسكت عليه، est-ce que نجم نسافر عبر الزمن؟ ما تنجمش نولي غني وقتاش باش نموت؟ هذا من الاسئلة اللي باش كامل نسالهم لك. OK باهي نتعداو لاخر سؤال. Score نضال. Score الى حد الان عندنا السؤال الاول عندك، السؤال الثاني عند مراد. لا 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 ما نحيوش في l'équipe اللي على اليسار. ما جاوبوش بالصحيح. لا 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 السؤال الثاني عند مراد، نزيد نشوفوا من بعد في الفار هكا عندنا دليل. الفار. السؤال الثالث عند مراد. Donc deux l'équipe يسار واحد l'équipe اليمين. السؤال الاخر تخرجوا égalité ولا؟ باهي السؤال الاخر، شنو هو الخدمة اللي خلص عليها سنوب دوغ $50,000؟ عنده شكون معاه في l'équipe $50,000 يخلص. يعرفوها يجيبوا يعرفوها. شكون اللي يرولي له سيجارو؟ يرولي له سيجارو زطله. صحيح ولا الله اللي يتلهلوا بسواقرو، اللي يقولوا اللي يتلهلوا بسواقرو. الله الله حاجة نظيفة. سامي سكت. والجواب سامي ذريك قاعد ساكت خير يا ذري، ما احنا ما جواب صحيح. اما جواب صحيح. سامي تكلم مرتين. عنده شكون يخلصوا 50,000 دولار باش يتلهلوا بسواقرو. يعني ذا سامي تكلم مرتين قال لك دالي حيوان. الفار. donc نرجعوا 2-2 égalité ونكملوا. تو باش نتعداو publicité ونرجعوا لكم بعد بال débat. توصلنا ل 8:49 دقيقة. فقت ولا مازلت؟ صحصح وفيق وابدا نهارك مع اقوى matinale فايقين مع نضال. مرحبا مرحبا باللي يسمعوا فينا الكل، كان مازلتوا كي قمتوا ان شاء الله صباحكم بدا بالكدا، وان شاء الله الجمعة بتاعكم بدات بالكدا. مازلتوا تسمعوا معنا، تسمعوا فينا في IFM احلى راديو، كل فريق فايقين. bonjour. جاو قايد قلت لكم قبيلة قبل publicité باش نمشيو لل débat. توا وقيت باش نعرفوا مراد ووائل شنو شكون معاه وشكون ضد انه يكون تعيين حكومة في اسرع وقت، ونشوفوا زاد les avis نتاعكم انتم صوتوا على ال page IFM انستغرام. tout de suite ال débat. ال débat مع او ضد ان يتم التسريع في تعيين حكومة في أقرب وقت. وائل كيف ما قلنا، مراد كيف ما قلنا، quels que soient les avis نتاعكم، فما عباد معاه وفما عباد ضد، فما واحد فيكم باش يمثل العباد اللي معاه وفما واحد فيكم باش يمثل العباد اللي ضد. علاش عباد معاه، علاش عباد ضد؟ وائل انت شكون باش تمثل؟ الحقيقة باش ندافع على الرأي اللي يقول انه نحن مع التسريع، وخلينا نقول زاد فيسع تاع تشكيل الحكومة. واضح. مراد donc انت مع ضد. هو في الواقع الراي نسبه شوية باش نحاول نفهم علاش الناس تقول يا سيدي خليه للرئيس اكثر شوية وقت باش يختار رئيس حكومة. واضح. باش نبداو مع وائل كما العادة، كل واحد باش ياخذ دقيقة، نعملوا دوره بعد نعاودوا ناخذ دقيقة اخرى. يلا عندك وائل. اذا اول شيء الساعة عندنا اليوم رهانات كبرى البلاد باش تواجهها خاصة في الفترة الجاية. نحكيو توا على انطلاق الموسم الفلاحي وخاصة المطر كما قاعدين نشوفوا. هوني نحكيو على تشكيلة حكومية باش تجابه أولا تضخم، ثانيا باش تجابه أزمة اقتصادية وركود، وتعرفوا البلاد من أشهر ومن سنين، ويخلط على هذا زاد الجفاف اللي تعيشه البلاد، هذا باش يزيد الطين بلة، ولا هوني باش تغيب البلة للأسف. و donc في حاجة ملحة نحن اليوم الفريق حكومي يكون عنده لحمه، يكون عنده توجه، يكون عنده رؤية، ويسرع طبعا في الاصلاحات الكبرى اللي متعلقه بالثلاثة مواضيع هذه. ثاني شيء وهم مهم جدا انه موسم القروضات زاد جينا، موسم القروض اللي باش نتسلفوه، نحكيو على 4 مليار دولار، منين باش تجيبهم الدولة التونسية؟ مازلنا ما لقيناهمش باش نكملوا ال budget نتاع 2021. نحكيو زاد على الامضاءات، اليوم الادارات معطلة برشا امضاءات ما تنجمش تصير من غير حكومة. طبعا الاشارة هذه تكون اشارة طمأنه للجميع. شكرا وائل، نرجع لكم بعد باش تكمل لنا تو باش تعديو المراد. مراد top chrono. خلينا نحطوا الامور في طارها. برشا ناس تقول انه 65 يوم مروا، 65 يوم مروا من نهار 25 جويليا وقت قرر الرئيس الغاء اذا صح التعبير مجلس نواب الشعب. استنينا من وقتها انه يتم تعيين حكومة ورئيس حكومة، هذا ما يلزم خلي باش نقولوا باش البلاد تمشي، باش يكون فما بناء مؤسساتي. لكن زاد خلي نحطوا الامور في طارها. الرئيس سامحوني في الكلمة تلكع مرتين في فيفري 2020 وقت عين الياس الفخفاخ ورئاسة حكومته ما دامت كان 6 شهور ونص، واكثر من هكا وقت اللي عين هشام المشيشي واللي حكومته اعتبرها الرئيس الى يوم الناس هذا حكومة الخائنين، لانه هشام المشيشي كان من مقربين رئيس الجمهورية، ومن بعد قرر انه يبني حكومة يتحالف مع خصوم رئيس الجمهورية، وبالتالي فانه رئيس الجمهورية اليوم يقول لك انا في نفس الوقت بدلت نظام في تونس، وليت نظام رئاسي، يلزمني زاد في نفس الوقت نلقى رئيس حكومة يفهم وانه توا انا اللي نحكم. واضح. شكرا مراد. وائل باش يكمل يفسر لنا علاش مع دقيقة اخرى. اذا الرئيس غلط، هذا الشأن خاص به، لو غلط في مرحلة أولى هذا ما ينفيش المبدأ، المبدأ أنه البلاد يكون عندها حكومة وفي أسرع الأجال. اليوم كما تفضلت شهرين وأكثر شوية من شهرين تعداو منذ أنه حل الحكومة تقريبا، هذا ما يفسرش هالغموض هذا اللي حول عملية اختيار الاسم اللي باش يرأس الحكومة ولا باش يقود الفريق الحكومي، وثانيا طبعا حول الاشخاص المرشحين باش يتولاو المهام زاد الوزارية. خلينا نرجع الى العملية الساعة الضغط اللي صاير على رئيس الجمهورية. هو في حد ذاته الرئيس راهو باش يربح وباش يكسب في معركة التعيين هذا، لانه باش يمتص نوع من الغضب ونوع من الضغط اللي مسلط عليه هو، باش يمشيو الانظار الانتباه والاضواء للحكومة، وبالطريقه هذه نجم يخدم بطريقة ارتاح اريح ليه، وحتى خلينا نقول انجع. اذا نحكي هوني على ثلاثة خلينا نقول رهانات كبرى: التضخم، اليوم البلاد كلها عايشه تضخم غير عادي، وثانيا الموسم الفلاحي نحكي هوني الشياح، وثالثا القروض. انتهى الوقت. وائل مراد، هو في الواقع الناس وجزء من الرأي العام اللي طالب أن الحكومة تتعين في ساعة كلامها معقول. كذلك الأطراف الأجنبية معناها البلدان اللي هي نجم نقولوا حليفة وصديقة لتونس هي زادة تقول وقيد تكون عندنا حكومة، عندنا des vis-à-vis نحكيو معاهم، هذا معقول جدا. لكن نعاود نقول أن الرئيس عاود بنى الهندسة نتاع الدولة في تونس، ولينا في نظام رئاسي، donc رئيس ما عادش فما رئيس حكومة في الواقع، باش يولي عنده وزير أول كما وقت بن علي قبل. شكون الشخصية السياسية اللي باش يقبل وأنه يطبق سياسة الرئيس؟ هذه حاجة. وثانيا شنو هي سياسة الرئيس؟ الرئيس اليوم يلزم ياخذ شوية وقت بعد ما ضرب ضربة كبيرة في 25 جويلية أنه يقرر شنو هي الأولوية، شنو هي الحكومة اللي باش تجي، شنو هي الحاجة الأولى والثانية والثالثة اللي باش تعملها. هذاك علاش يلزم وقت، يلزمنا ممكن شوية وسع بال، لكن خلينا نكون واضحين، وسع البال هذا مش سك على بياض، الرئيس يلزمه يزرب مهما كانت التكاليف. واضح. سمعناكم الزوز، سمعناهم بأذان صاغية، وأنا باش نقول بحكم اللي أنا نمثل فئة من الشعب. أنت مع أو ضد؟ أنا لا، أنا الوسط المنافق، لا مع لا ضد. أنا خويا البلاد ما تدخل بعضها كان كي يشد رئيس حكومة. نعطيك بالأرقام وبالكريزات وبكل. البلاد ما تدخل بعضها، معناتها وقت كان هشام المشيشي شاد رئاسة الحكومة شفنا قد الكورونا اش عملت فينا. خرج من هنا تصرف الرئيس، ركح الامور تك تك. تقعد هكاك البلاد سيدي؟ لا مش تقعد هكاك البلاد، اما انا نمن بالشخص متعدد المواهب، قيس سعيد خويا نحبه يعمل كل شيء هو. كان قلت ما فما حوادث مرور، كان كي فما كراهة بي بالطبيعة. هي مش مرة مش اثنين مش ثلاثة، من وسط الشاهد المشيشي للكل. انا ضد لي. قل لي بابا علاش على l'ambiance و débat ضد لي. انا نقول انه هنا مع بعضنا وكان فما حاجة تجيب. فاطمة قل لي. انا مع على l'ambiance تتعمل. لا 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 لا، لاسباب تخصني انا بحتا. أنا مع أنه تتعمل الحكومة في أسرع الآجال لسبب يخرج من صمصومة قلبي، فمش موائل يا خطانة وهو نهار كامل يشرع. لازمكم تعرفوا أنا فاش كنت نعيش كي كان بجنبي، هل يبدا يوشلح خاف نهار يعطيني كف. حاسيلو إن شاء الله نعملوا حكومة في أقرب فرصة، خلي وائل يتنفس خاطر ولاو عنده des rides في وجهه حالته حليلة. إن شاء الله نعملوا حكومة. به انتم اللي تسمعوا فينا 8900 صوتوا، فما اللي قالوا معاه فما اللي قالوا ضده، تو نعطيكم ال pourcentage صحيح. خلينا نزيد دوره مراد وائل. مراد شوف انا هوني راني بالطبيعة نحاول نتفهم الموقف نتاع الناس اللي تقول وسعوا بالكم ما تزربوش نخليو وقت للرئيس. هذا مرة اخرى ما يعنيش انه الوقت هذا يلزمه يطول، ما يلزموش يطول ياسر، ولكن في نفس الوقت في نفسية الرئيس اليوم اللي يقول حاجة تخصه، لكن اي قرار باش ياخذه الرئيس باش يعين رئيس حكومة باش يغرق ولا باش ينفع البلاد الكل، donc هذا القرار يستدعي وقت. ما نسيوش حاجة اخرى زاده مهمة، راهو الرئيس الى يوم الناس هذا ما عندوش حزب، معناها ما عندوش ناس اللي خدمت معاه مده عامين وثلاثة واربعة اللي هما معناها زملاء درب واذا صح التعبير، واللي ناس متناغم معاهم سياسيا. كذاك علاش الاختيار ال casting ماهوش سهل، لكن هذا ما يمنعش وان كان وجود شخص واحد يسهل ساعات اخذ القرار، فانه مش ممكن وانه البلاد تقعد هكا الى ما لا نهاية له. قلنا 65 يوم مش شوية، 65 يوم ما يسالش نزيدوا نصبروا 4 5 6 ايام حسب المعلومات اللي عندي، رئاسة الحكومة باش يتم تعيينها المرة هذه pour de bon الجمعة هذه. واضح. رجعوا ينظفوا في القصبة. والخدامه نتاع القصبة، الخدامة يعني العملة اليوميين. رجعوا لبيرواتهم. فما حكاية نزيد حاجة، يعني نعطي sondage من تو بسرعة. نحب نقول تونس مش في عزله، مش وحدها في العالم، تونس عندها علاقات ومبنيه علاقاتها على التفاعل هذايا الاني والسريع مع الخارج. جايتنا كما قلنا رهانات اقتصادية ماليه صعيبة ياسر، خلينا نقولوا خطيرة على البلاد، ميزانية مش مسكره لحد الان، نعرفوش كان باش نكملوا بالميزانيه التكميليه والا باش نعاودوا نراجعوا حساباتنا في الحقيقة ونقصوا في النفقات، ونحكيو هوني على فلوس مازالت مش موجودة في الداخل، ما عادش عندك منين تقترض، لازمك الخارج، الخارج يطلب منك des vis-à-vis نظير يكون رسمي ويكون في نفس الوقت compétent واضح، وهذا هو اللي ناقص اليوم باش تونس تولي عندها وضوح رؤية، وخلينا نقولوا بكل صراحة مصداقية على السوق العالمية. 8900 صوتوا على ال page انستغرام تاعنا، من 8900 هذوما فما 80% من عائلة مراد. فما 80% مع انه يتم التسريع في تعيين الحكومة، و20% ضد. ما لنا مع ضد التسريع ولا ضد الزربه؟ ضد التسريع في تعيين الحكومة. 20% ضد التسريع في تعيين الحكومة، ضد التسريع معناها كما قلت انا، و80% مع. شفت كيف قلت لك راني مثل الشعب نوعا ما ضد الرئيس معناها. اي نعم نوعا ما يطالبوا الرئيس انه يزرع نوعا ما تنجم تقول. جاو قايد توا ال flash info وال météo، نرجعوا لكم شوية اخر، اقعدوا معنا باش نربحوكم فلوس وباش تسمعوا باستا وتسلك العادة وباش نعطيكم ال trend وال high-tech. Émission مخدومة pour toi نضال هاوجي positive وصباحكم sûr بدا dynamisé. فايقين كل matinée، انا معاك sur le trajet، ضحك وجو actualité، برشا ربح وبرشا غنى، معانا تفيقو 100%، هيا فيقو زيد في ال son، معانا تفيقو معانا تفيقو. فايقين كل matinée، انا معاك sur le trajet، ضحك وجو actualité، برشا ربح وبرشا غنى، معانا تفيقو 100%، هيا فيقو زيد في ال son، معانا تفيقو معانا تفيقو معانا تفيقو كل يوم من 7 ل 9:30 من الاثنين للجمعة. كان مازلتوا كي خلطوا علينا تو 9:09 دوما تسمعوا فينا على راديو IFM احلى راديو. ان شاء الله نهاركم بدا بالكدا، نعاود نقول لكم ان شاء الله جمعتكم بدات بالكدا، وان شاء الله ال week-end نتاعكم تعدى بالكدا. كيف ما كل يوم احنا نعملوا باستا وتسلك، نحاولوا نحسوا شكون داير. اقعدوا معنا الجمعة ذيا، ركزوا معايا الجمعة ذيا باستا وتسلك، انا باش نكلم عباد صحابي من ممثلين من مغنيين من رابورات وكل شيء، وانا باش نحصلهم. وكيف ما قلنا لكم كان تحبوا انتم نسلكوها لكم احنا في باستا وتسلك نجموا. كان عندكم اي مشكلة مع شكون، كان عندكم مشكلة نتاع billet تحب نكلموا ناخذ لكم billet، كان فما كان نكلمك انا، كان صاحبتك تحب تقصها معاك، كان عندك مشكلة مع شكون من العائلة، نجموا نسلكوها لكم احنا. توا جي وقيت باستا وتسلك وال test test. باستا وتسلك وال test test. مجدي منين تكلم فينا اخويا؟ من اريانا. مجدي انت كلمت باش تستي صاحبك هكا ولا؟ اي. كيفاش باش تستيه؟ شنو باش تقول له؟ Bon تقول له اي حاجة، par exemple ساير يتسرق في الحومه و donc باش تقول له فما ذهب تسرق في الحومه. هاي؟ باش نشوف نقول له راهو صباعهم تحت يدي، راهم تحت يدي، ونشوفوا est-ce que يجي معناها يتبعني في الحكاية ولا نشوفوه يتبعك ولا. باهي شو اسمه صاحبك؟ امين. باش نكلموا توا امين صاحبك وباش تستيه تشوفوا كان يقف معاك ولا لا. نكلموا امين tout de suite. الو. لازم تحكي؟ لا عندي موضوع باهي معناها فيه برشا فلوس. كيفاش؟ سرقوا شيخي بحذانا، فهمتني؟ معناها هزوا كل شيء هكا، وانا نغزرهم من الفوق مش مطيحيني هما، فهمت؟ هكا قدام الحاكم وواحد رفدوها في بلاصة وما قاومش معناها، انا مطيحها الراجل. جيت هزيتو ولا؟ ما زلت في سنتين كان هكا تعدي لي معناها بها باهية معناها. تاع 400 450 كيف حسب ما حكي هو معناتها، قال السلعة معناتها فهمتني. وكلمت déjà شكون معناها تك تك معناها شد مدي احمد معناها اختار الحق فهمتني. وهكا ما حبيتش نكلم حتى حد انا، فهمت؟ كيفاش تحب نجيك؟ وقتاش تحب نجم نجي توا؟ نجم نوصل العوينة ونتعدى لك في العوينة direct. هاي ما تقول حد عاد. باش نقول؟ هاي كيفاش الموضوع معناها؟ بديت تخمم معايا انت في الحكاية معناها. تو نجي نحكيو face à face خير ماشي. هاي برا امريكا. هاي ساعة برا امريكا. عجبني. سريع قال له هاني جايك direct، هو فوق قال له توا فوقك به تو اغزر لي باش نعاودوا نكلموا مجدي ونسالوه على الرفده بالضبط. مش بالحق 460 بالرسمي، هي 460. باش نعاودوا نكلموا مجدي ونكلموا صاحبه ونركبوها لصاحبه اللي المركز يكلم فيها. مجدي الو ولا يهز فيسع؟ يهز فيسع ولا يهز فيسع. مجدي ايش قولك في صاحبك؟ كنت تستنى في ال réaction هذيك ولا؟ الحقيقة اي. نعرف شعندي. واش قولك كان نعاودوا نكلموه ونقولوا له اللي المركز يكلم فيه واللي احنا في بالنا اللي هو باش يبيع ذهب؟ حسب رايك شنو تكون ال réaction نتاعو؟ باش يعلق direct. انا مانيش باش نخليه يعلق على خاطر باش نقولوا له اللي انت بحذانا وباش نقول له يتفاهم معاك شكون يقول في الصحيح شكون يقول في مكافحة. نكلموا توا صاحبك امين يلا. وهق بالرسم هز الذهبات ومشى. ريتاير تيران السيد ماشي صاحبك. اما انت عادل يمين عايش اختي. نعاود نكلموا يمين، نعاود محاولة اخرى. اسمعني كيما هز توا صحيحه انا نحكي ومجدي يتلف. اي والذهبات عند مجدي. الذهب عند شكون؟ في الحفظ والصون الذهب لو موجود عندي انا. اقعد معنا مجدي. حتى نحكيو pourcentage بعد مجدي. Votre correspondant n'est pas joignable pour le moment. لا امين لا الذهب. جايك طاير من العوينة هذول. نزيدوا محاولة اخرى ولا نزيدوا محاولة اخرى؟ يلا jamais deux sans trois. برا 460 مليون قال. قالوا 460 مليون. يا شيخ خال ما يهزش التليفون c'est normal يجري. يا امين هز ما تثبتهاش. ماشي حسب رايك علاش ما يهزش؟ c'est bon امين c'est bon مش مشكلة. en tout cas merci beaucoup مجدي. اقعدوا صحاب، حاولوا اقعدوا صحاب. مشكلة حبينا نقولوا له في الاخر اللي هو معنا على IFM وحبيناها تسلك. normalement باش تسلكها وحدك. مجدي كلمنا تستا صاحبه، جرب صاحبه قال اللي هو لقى برشا ذهب وشافه كان يجي يقف معاه باش يبيعوه هو اللي وجا direct. في بالك بطل، انا نتصور بطل 3 ولا 4 قضيات مهمين جدا. 470 مليون كان جات مسألة حياتية. نحب نذكركم مرة أخرى أنتم اللي تسمعوا فينا كان تحبوا تستيو شكون من العائلة، تجربوا شكون من العائلة، تحصلوا أحبابكم أصحابكم par amour. تبعثوا لنا message على ال page انستغرام تاعنا فايق.in، تكتبوا باز تو تسلك و numéro تليفونكم وتو نكلموكم. و test. نحب نذكر اللي من وقت ما عاودناش تحصلنا عليه السيد جملة. باهي كنتوا تسمعوا في باز تو تسلك كيف ما قلنا لكم غدوه ومن غدوه باش نبداو احنا نحصلوا في شكون، نكلم صحابي من الحبيب من الاصحاب من ال domaine نحاولوا نحصلوهم. كيف ما قلنا لكم كان احنا تحبونا نسلكوها لكم تبعثوا لنا message على فايق.in باز تو تسلك تقولوا لنا سلكوا هيري وتو نكلموكم نسلكوا هيركم احنا quel que soit الموضوع. نتعداو تو publicité ونرجعوا لكم بعد بال trending وال high-tech. نرجعوا نقول joyeux anniversaire المدام زينة ديدا، هذا من عند ولادك وسام وائل وليد وفاء. ولادك حبوا يقولوا لك مدام ان شاء الله كل عام وانت حيه بألف خير. حابين نقولوا لك ان شاء الله كل عام وانت حيه بألف خير، ربي يفضلهم لك، ربي يفضلك ليهم، ربي يفضلكم لبعضكم. Joyeux anniversaire مرة أخرى. نكملوا توا on enchaîne كيف ما عطيناكم شوية اخبار، كيف ما عرفتوا شنو صار في الراديوات الاخرين في التلفز الاخرين، bon ريتوا اكثر شنو صار عندنا احنا يظهر وقايد باش نشوفوا شنو صار في العالم ال digital وال social media مع trending. Trending. عسلامة. Donc كما ريتوا من نهار 25 نص الليل الرئيس يلغي حظر الجولان في تونس. ثم برشا تفاعلوا مع المعلومة هذه، وثم اللي قالوا وكتبوا. الان وبعد رفع جولان لازمنا فلوس للجولان. فما شكون زاد كتب غدا رفع حظر جولان، اما شكون اللي مازال يذكر كيفاه كانت العيشة ما غير ال couvre-feu؟ والله انا كيك، انا من هذوك خويا. انا زاد ثم نحب، ثم شكون قال نحب نشكر ال couvre-feu اللي خلانا نريفزوا في الزناقي والقصات نتاع شطر تونس، ماناش باش نتوحشوك. donc هذه ça c'est l'info اللي صايرة على ال couvre-feu. باش نتعداو l'info اللي عامله اكثر ضجه مده 5 ايام الاخرانيين، وتعني الموضة وال rappeur التونسي غالي اللي تعرفوه بالغنايه هذه حبيبي. غالي ولا l'ambassadeur نتاع بينيتون، ماركة الحوايج الإيطالية المعروفة. الماركة هذه للتذكير موجودة من عام 1965 وعندها أكثر من 6500 نقطة بيع في 120 دولة. تعرفت الماركة هذه بال communication نتاعها والإثارة اللي قامت بها في التسعينات. حبت بينيتون تصغير في ال cible وال image نتاعها، واعلنت على الاشتراك مع غالي في ال Fashion Week نتاع ميلان الجمعة اللي فاتت. غالي وجاه الغالي. Exact. لا يزي غالي ولا l'ambassadeur، و en plus هو زاد اللي صور ال collection جديدة اللي حب تمثل اكثر ال génération نتاعو. حتى من slogan نتاعو بدلوه ولات بينيتون United Colors of بينيتون of غالي. of غالي Exactement. عبارة احنا نجيو لي فهم بدلوا نقول لا نحبوا احمر، احنا نحبوه في ال collection معناتها عمل collection جديدة على ذوقه. برافو. عبارة slogan تاع IFM ولا هكا بالضبط، IFM احلى نضال. United Colors of غالي معناها كانت of بينيتون هي. لا ما نحيوها بالحق، هي ولات بينيتون United Colors of غالي. نورنا نجموا كي يقولوا له مبروك. المهم لهنا اللي هو النجاح تاع واحد تونسي لبرا بالفن نتاعو بالخدمة والارادة. حاسيلو حاجة ما تنجم كانت تفرحنا من صمصومة قلبنا، من صمصومة قلبنا. Voilà نمشيو لمصر، واللي مصر معروفة بالغنايه هذه. قررت الحكومة المصرية على فرض الضرائب على اللي يصنعوا في المحتويات في الانترنت كيما les blogueurs et les youtubeurs. زملاء فاطمة. زملاء فاطمة، واللي المداخيل نتاعهم تفوت 500,000 جنيه سنويا. في هذه زملاء فاطمة حسب التقريب 90,000 دينار في العام. بالطبيعة العباد ما سكتتش، وثم اللي كتبت على التواصلات الاجتماعية كان الحكومة تحب تاخو الضرايب على ال youtubeurs وصانعين المحتويات في الانترنت، عليهم هما زادة باش يحصلونا في ال qualité نتاع الانترنت. ثم زاد شكون يقول في التويتر اللي المحترفين في ال domaine هذا ما يستعملوا في المداخيل نتاعهم باش يستثمروا، باش يشريوا كاميراوات وميكرووات de qualité، و déjà يخلصوا عليهم في الضرايب للديوانه، وفي عوض ما تعاونهم الدولة قاعدة تقصي فيهم. عندي تعليق. تفضل. عندي تعليق. قبيلة الخبير بتاع قبيلة شكون يتفكروا اللي بتاع ال coupe ratée، donc مولات الصالون لازمها تخلص 800 مليون. صحيح. هذيك تصور ما عندهاش 800 مليون والعدالة تاخذ مجراها كالعادة وتشد حبس، يعني فهمت؟ شنية باش تقول المرابيط كي يسالوها شنو قضيتك؟ coupe غالطه. شنو قضيتك؟ وهذه TikToker معناها فما التهم الجدد هذوما السجن سيعج بهم اذا كان مصر باش تكمل في السياسة هذه. فما برشا revenus يدخل معناتها على الانستغرام و les blogueuses و les influenceuses و les créateurs de contenu de manière générale، معناتها فما donc c'est normal كي يكون فما معناتها c'est normal كي يكون فما معناتها des impôts. وماهيش اول مرة في مصر، هما المداخيل ولات كبيرة ياسر، ولات مهمة، هذاك علاش توا التفتوا لهم السلطات وفي العالم الكل فما الموجه هذيا. لكن ذكروا هو قطاع جديد حديث النشأة، فقاعدين نتأقلموا معاه معناتها كيما باقي المنصات مثلا نتفليكس والا غيرهم قاعدين زادوا هما من اكثر فاكثر يدفعوا في ضرائب خارج بلدانهم الاصلية، خارج بالطبيعة الولايات المتحدة اساسا. بالله سامحني نضال، كان انت ما تعرفش مداخيل انستغرام عندك زملين 800. شكون باش يعرف؟ شكون باش يعرف؟ شكون باش يعرف؟ لا والله انا حتى كان فما حاجة فما les impôts بتاعها خالصين خويا، خالصين مع الديوان مريقل انت كل شيء كل شيء. كملنا سيم. الفيديو اللي البارح عملت اكثر من 1.5 مليون مشاهده على تويتر هي الفيديو نتاع اللاعب البرتغالي كريستيانو رونالدو. اللي هبطها واحد من المحبين نتاعو وهو خارج من fast food مشهور عالميا، Subway. كريستيانو في fast food؟ كريستيانو في fast food. ميزان ظهر لي. لا ميزان، لا. les fans نتاعو bien sûr تصدموا على الاخر، اخذ كريستيانو معروف بالفورمه البدنية نتاعو والنظام الغذائي، والقدوة نتاعو في هذا هو جهاد الشارني bien sûr. هل تالا يا وكالة. مريرة ما فيها بيس، معناها كان ياكل مريرة في الواحدة. لا en fait Daily Star عملوا enquête ولقاو اللي الصحافة البريطانية هذه فسرت اللي شنو صار بالضبط. en fait رونالدو مشى للمكتب البريد اللي موجود في فرد local هو ال fast food هذا، و bien sûr كمل رونالدو روح ما خذا حتى شيء وما commanda حتى شيء من ال fast food. حتى حطوا له قدامه كعبه كوكاكولا بعدها في ال interview. معناتها علاش ما يستغرب حد كي نشوفوا joueur تونسي في لابلابوري ولا كافتاجوري مثلا في centre-ville، ما يستغرب حد. الاخبار اللي بعده سامي نمشيو لل high-tech. high-tech exactement. high-tech ولا لوح. نضال احنا الكل هنا ملمومين في الاستوديو واللي هذا عنده smartphone voire اثنين. برشا ماركات موجودين وكل واحد عنده الشحن نتاعو اللي لازم اسمه سامحني الشحن وكل واحد عنده الشحن نتاعو. donc اللي لازمه type C والاخر لازمه chargeur iPhone. سامي شحن نزلنا في شحن بيكم ما تعدينيش ما تعرفوهاش كملنا ال chargeur والله. donc اللي لازمه type C والاخر لازمه chargeur iPhone واحنا ماشيين. اما تو خرج قرار نهار الخميس اللي فات في اوروبا اللي لازم من هنا العامين الجايين tous les smartphones و les tablettes الكل مهما يكون الموديل نتاعهم يستعملوا فرد chargeur universel type C، ولا على القليلة التليفون يلزم فيه port USB. وين هذا؟ في اوروبا؟ مش في اوروبا. في اوروبا يلزم تليفونات الكل تولي عندهم نفس ال chargeur. هذا exactement. يقول قايل علاش هذا؟ اول حاجة باش نسهلوا العيشة للناس الكل وهذا حاجة واضحة، وثاني حاجة للحفظ على البيئة. عندكم شي فكرة قداش الوزن تاع les chargeurs اللي يطيشوا كل عام؟ لا اما نعرف قداش من chargeur يتسرق لي في العام. وقداش من كابل يتهلك، قداش من كابل يتهلك، الوزن قداش من chargeur يطيش معناتها في العام. يطيش في العام اي. en moyenne كل واحد عنده 3 chargeur ات، حتى كان يستعمل تليفون برك عنده 3 chargeur ات من القدم. صحيح ولا صحيح؟ نخلطوا الوزن 11000 طن من chargeur يطيش في العام. تورنات exactement 11 مليون طن. واو. وكيفاش يطبق القرار هذا؟ en fait حتى كان الاتحاد الاوروبي ما نجمش يحكم على ال design تاع التليفون، il va obliger tous les constructeurs باش يبدا عندهم port USB intégré فيه، ينجم عنده port واحد اخر، en tout cas port USB لازم موجود voilà في التليفونات. وهذا كانت الاخبار تاع ال high-tech. واضح. merci سامي على ال trending وال high-tech. نكملوا. جيان قال تو واحد كي تسال ما عادش تقول له شحالك كيف ما يقولوا صفاقسيه، شحانك شحانك type C يجاوبك donc type C ولا باس. وخايف كيما قلنا لكم باش نربحوكم فلوس كيف ما سنسناكم ديما نجيوكم ونكرموكم بالغناء. هاو جيك الغناء، هاو جيك الغناء الغافل. يجيك الغناء غافل. تو باش نقولوا الخليل يكلمنا شكون باش نبلص له انا كلمتين من الغناء. كان عنده 30 ثانية من يقول الو، كان يعطيني اسم اللي يغني والا يكمل لي الغناء يربح معانا 200 دينار. نكلموا عبد صعيبة غنايه اليوم. العباد قالوا كلموني. الو oui عسلامة خويا. عسلامة. السلام عليكم patron. اغزر لي باش نعطيك من الاخر معناتها باش نحكيو معناتها بالرسمي. ان شاء الله خير. patron انا راه معناتها مانيش مريقل. علاش ماكش مريقل؟ لا لا انا مانيش مريقل patron جمرة وانت مش مريقل زين. انا مش مريقل وانت مش مريقل. هاي مانيش مريقل جملة خويا راهو ça va pas معناتها. ان شاء الله يا خويا ان شاء الله مريقل يا خويا. لا لا انا مش مريقل وانت مش مريقل. انا مش مريقل. انا مش مريقل يا مش مريقل. والله كبسنا صحيح. مبروك عليك. شو اسمك خويا؟ محمد بن سمية من صفاقس. من صفاقس. نحيي صفاقس اللي يسمعوا فينا الكل. مبروك عليك 200 دينار من عندنا من عندي FM. مريقل على الاخر. تسمع الدرجة صحيح. normalement انت تو جوك مريقل ولا؟ الحمد لله مادام 200,000 جوي مريقل. صح مبروك عليك، مبروك عليك حبيبي. صحة تقولي وجهي مريقل الحمد لله. اش قمت تعمل؟ ذكرني في اسمك. محمد بن سمية. اش قمت تعمل؟ نخدم في معمل. تخدم في معمل. الله المستعان يا خويا. معمل شنو؟ معمل طبعة sérigraphie. واضح واضح. جاو في وقتهم في بلاصتهم 200,000. عندي في domaine ال sport نعمل coach نتاع aérobic و fitness وناقصني فلوس، خاطر لمت بشوية وقلت ان شاء الله يا ربي يكلموني اليوم، يا اخي كلمتوني. نكلموك وتو نزيدوا نعطيوك نصايح، وانتم زيد اللي تسمعوا فينا تو نحاولوا كل يوم نعطيوكم نصايح par rapport l'entraînement nutrition، نمشيو شوية هذوما من الحاجات اللي طلبوهم العباد على الانستغرام تاعنا. donc من غدوه ان شاء الله نوليو نعطيوكم شوية هكا des astuces ونصايح في ال nutrition. مبروك عليك هكا ولا هكا 200 دينار، الف مبروك، وان شاء الله تعمل l'entraînement وال coach ولا ايروبيك، وان شاء الله تولي مريقل اكثر من اللي مريقل. السلام عليكم وكل خويا، merci beaucoup، عايشك ميرسي عايشك. يفضلك يا بابا، نهارك زين. كنتوا تسمعوا في جاك الغنية الغافل، بقات دقيقة من زمان، نحب نكمل الدقيقة ذي مع دليل. مرة فاتت دليل برجولية عملت لنا سمير لوسيف بالراب. نحب تو نمشيو في direction أخرى، نحب نمشيو نكملوا هكا بالريجي، حاجة note هكا شوية ريجي. شنو نقترحوا عليك تو احنا الريجي، وانت تعطينا غنية تونسية ترد ريجي عطاي. ليمون اللي غاروا مني ريجي تقد روحك، نقد روحي. يلا نسكروا مع دالي ونقولوا لكم ان شاء الله الجمعة نتاعكم بدات بالكدا معانا، وان شاء الله تتعدى جمعة مزيانة، وكل يوم تلقاونا من 7 ل 9:30 على IFM احلى راديو فايقين. لاموني اللي غاروا مني قالوا لي واش عجبك فيها، ايوه جاوبت اللي جهلوا فني، جهلوا فني، خذوا عيني شوفوا بيها، شوفوا بيها، انا في عينيها ادم، ايوه هي في عينيها حواء، ايه داري تونسي، قالوا لي علاش تحسك خادم، هي قلت لهم يزيوم الدوا، رايقين سمرة غنى عليها العالم، ايوه والعالم كله بغيها، لاموني اللي غاروا مني قالوا لي واش عجبك، قالوا لي واش عجبك فيك، يي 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 ايوه ايوه ديما فايقين على ايه. شكرا لكل المستمعين نتاع مستمعين 7 نتاع الصباح، bye bye. باش تعدي نهار زين شارجي نهارك بال positivité.